كونسيلر ب38 ريال ضد كونسيلر ب150 ريال. راح أبدأ أحط الكونسيلر الغالي على هذا العين وراح أدمج حتى فوق العين، وعلى العين الثانية راح نحط الكونسيلر اللي سعره مناسب واخترت فيتمي من ميبلين، وراح أحطه على يدي نفس الشيء، نفس طريقة الدمج عشان العدل، وبرضه فوق العين لحد يقنعني إنه مو نفس الشيء، ما في أي فرق. أحس إنه هذه الجهة فلولس تحت العين، تدرون إن تركيبته ما فيها زيت ويغطي الإحمرار. ودي أجرب أغطي هذه الحبة نشوف. بيرفكتو. حكمل باقي اللوك وحخلي البيس فيتمي، أدمج وبلون كونسيلر غامق راح أسوي كونتور. هذه الدرجة مرة تجنن الكونتور، راح أثبت على خفيف تحت العين ببودرة فيتمي، ما في فرق. مسكرة فاير وورك جلوس، وهذا اللوك النهائي بكونسيلر فيتمي طالع فلوليس يجنن، ولا كأنه ب38 ريال. بنات كونسيلر ب38 ريال يسوي هذا كله. بيرفكتو.